هذا الشيف جاكم من تركيا للعراق، سوي لي لفه double من ايدك الطيبة. تؤمر صار. عاشت ايدك. تؤمر، من اللي وانت نازل. كثر احلى لي. لفه مدلله. فدوى لقلبك. هسه اريدك تسوي لي الوجبة الصاد، شنو مكوناتها؟ اشرح لي. ترشي، طرطور. اللحم، يعني الوجبة ب6.5 والصاج بس وحدها الصاج 5000. 5000. اريد اطلب منك طلب، نقع لي اياها بهذا الدهن مال ليه. هسه بعدين وين تروح؟ على الجريل. اول شيء تتقطع صاجيه بالطبق. وياها قوطيه بيبسي. وياها هاي قوطيه البيبسي، وهيك صارت الوجبة جاهزة. وبنهاية الفيديو عندي هاي صمونه، شو تسوي لي بيها؟ اسوي لك برجر بيها واخليك بيها قص. شو راح تخلي؟ المايونيز ايطالي. بعد وراها يجي خس. امريكانو. italiano tomato. يا صوص تيكاليس. cheese French خليها. اخر شيء شنو نختمها؟ حخليها فوقها قص عراقي خالص 100%. ويلي يابا، وهيك صارت لفه البرجر بالقص. شوفوا لي منظرها ما شاء الله. هاي ايش قد سعرها شيف امجد؟ هاي اللفة ب 7000. 7000 دينار. قصة هنه صاير باليرموك، الاربع شوارع مقابل 360.